كانت السماء ملبدة بالغيوم في صباح بارد، والمدينة تستيقظ ببطء على أصوات السيارات وازدحام الشوارع، بينما كان آدم يسير بخطوات متثاقلة حاملا حقيبته البالية وجهاز حاسوبه القديم. لم يكن في ذلك الصباح مختلفا عن عشرات الصباحات السابقة التي خرج فيها بآمال كبيرة وعاد فيها محملا بخيبة جديدة. وقف أمام المبنى الزجاجي لشركة أحلامه، شد رابطة عنقه المائلة قليلا ثم أخذ نفسا عميقا ودخل. جلس في قاعة الانتظار يراقب الموظفين بملابسهم الأنيقة، بينما كان يشعر بأن كل شيء فيه يصرخ أنه غريب عن هذا المكان. لم تمضي دقائق حتى ناداه موظف الموارد البشرية بابتسامة مجاملة. دخل إلى الغرفة، جلس أمام لجنة من 3 أشخاص، وبدأت الأسئلة المعتادة: ما خبراتك؟ أين عملت من قبل؟ ما المهارات التي تميزك؟ كان يجيب بثقة مصطنعة، يحاول إخفاء ارتجاف يديه. وبعد نصف ساعة من الأسئلة والنظرات الباردة، أنهى المسؤول المقابلة بجملة باتت تطارده: سنتواصل معك لاحقا. خرج آدم إلى الشارع تحت المطر الخفيف دون حاجة لسماع بقية الجملة. لقد حفظ هذا السيناريو عن ظهر قلب، لأنه تكرر معه أكثر من 50 مرة خلال عام واحد. 50 مقابلة، 50 رفضا، 50 حلما يسقط أمامه ويتحول إلى ورقة مهملة. في تلك الليلة جلس على أرض غرفته الصغيرة يحدق في حاسوبه القديم الذي بدأت شاشته تهتز من كثرة الاستخدام. فتح ملفا بعنوان أفكاري المجنونة، وهو ملف ظل يكتب فيه كل شيء يخطر في باله عن التكنولوجيا والبرمجة وأحلامه بأن يغير العالم يوما ما. قرأ أحد الأفكار التي كتبها منذ أشهر: ماذا لو كان هناك تطبيق ذكي يساعد الشركات على فهم عملائها قبل أن يخسروهم؟ ابتسم بسخرية وقال لنفسه: من سيهتم بأفكاري وأنا لا أجد حتى وظيفة؟ مرت أيام وهو عالق بين الإحباط واليأس، حتى جاء اليوم الذي غير كل شيء. بينما كان يتصفح الإنترنت بلا هدف، وجد إعلانا عن مسابقة للشركات الناشئة. الجائزة كانت تمويلا بسيطا وفرصة لعرض الفكرة أمام مستثمرين حقيقيين. نظر إلى نفسه في المرآة، إلى عينيه المتعبتين من السهر والرفض، وقال بصوت خافت: إما الآن أو لن يحدث أبدا. قضى الأسابيع التالية بلا نوم تقريبا. تعلم كل ما يمكن تعلمه عن تصميم واجهات التطبيقات وتحليل البيانات. استخدم حاسوبه القديم كأنه جندي في معركة مصيرية، حتى انطفأت شاشته أكثر من مرة من شدة الإرهاق. وفي يوم العرض وقف على المسرح أمام لجنة من رجال الأعمال والمستثمرين، وصوته يرتجف في البداية. بدأ يشرح فكرته التي أسماها InsightX، تطبيق يحلل تفاعل العملاء مع أي منتج ويقدم توصيات للشركات قبل أن تخسر عملائها. في البداية لم يكن أحد يعطيه اهتماما كبيرا، لكن بعد أن عرض نتائج تجربة صغيرة قام بها بنفسه على متاجر محلية تغيرت نظراتهم. أحد المستثمرين تقدم بسؤال: هل أنت مستعد لتحويل هذه الفكرة إلى شركة حقيقية؟ لأول مرة منذ سنوات أجاب بثقة صادقة: نعم، أنا مستعد. خلال أشهر قليلة تحولت فكرته إلى شركة ناشئة صغيرة في شقة مستأجرة مع 3 من أصدقائه الذين شاركوه الحلم. بدأوا بخدمة شركة صغيرة واحدة، ثم شركتين، ثم انهالت عليهم الطلبات من شركات أكبر. في السنة الثانية فقط أصبحت InsightX أداة أساسية تستخدمها مئات الشركات لتحسين منتجاتها وفهم عملائها. وفي لحظة لم يكن يتخيلها تلقى اتصالا من إحدى الشركات العملاقة التي رفضته سابقا. هذه المرة لم يكونوا يطلبون سيرتها الذاتية، بل كانوا يريدون أن يصبح عميلهم الرسمي. مرت سنوات قليلة وأصبحت شركته من أكثر الشركات المؤثرة في السوق، وغيرت طريقة تعامل الشركات مع عملائها بالكامل. وفي مؤتمر عالمي وقف آدم على المسرح ذاته الذي شهد أول فوزه، لكنه هذه المرة كمتحدث رئيسي. قال بصوت ثابت وهو يروي قصته: رفضتني 50 شركة، لكن ذلك الرفض كان أفضل ما حدث لي، لأنه أجبرني على أن أصنع طريقي بنفسي.
صفق الجمهور طويلا، ليس فقط إعجابا بنجاحه، بل لأن كل شخص في القاعة شعر أنه يرى في قصته جزءا من نفسه، ذلك الجزء الذي رفض الاستسلام وقرر أن يبدأ من جديد حتى يصنع فارقا. وفي نهاية اليوم عاد آدم إلى غرفته القديمة التي ما زال يحتفظ بها كتذكار. جلس على الأرض أمام حاسوبه القديم الذي انطفأت شاشته نهائيا منذ زمن، وهمس لنفسه: لو لم يرفضوني لما وصلت إلى هنا. مرت الشهور واسم إنسايت إكس أصبح على كل لسان. الشركات الكبيرة التي كانت ترفض رسائله سابقا أصبحت اليوم تتسابق لتوقيع العقود معه. لكن النجاح لم يأتي بلا ثمن، فآدم وجد نفسه في عالم جديد مليء بالتحديات والمنافسة الشرسة. بدأت شركات كبرى تحاول تقليده، بل حتى شراء شركته بأي ثمن. وفي إحدى الليالي الممطرة تلقى رسالة غامضة على بريده الإلكتروني: نعلم أنك ترفض العروض، لكنك لن تستطيع رفض هذا. تبعها عرض بمبلغ ضخم لبيع شركته. جلس آدم في مكتبه المضاء بضوء شاشة واحدة يحدق في الأرقام الفلكية. لحظة صمت طويلة مرت قبل أن يبتسم قائلا: لو كنت أبحث عن المال فقط لما بدأت هذا كله. أغلقوا البريد الإلكتروني بلا تردد. مع مرور السنوات توسعت الشركة إلى خارج حدود بلده، ووصلت خدماتها إلى عشرات الدول. لكن لحظة التحول الكبرى جاءت حين وقعت الشركة اتفاقية مع واحدة من أكبر منصات التجارة الإلكترونية في العالم. بين ليلة وضحاها أصبح اسمه مرادفا للابتكار، وتحولت قصته إلى حديث الصحف والقنوات الإخبارية. الشاب الذي رفضته 50 شركة أصبح اليوم منقذ السوق. وفي الذكرى الخامسة لانطلاق شركته قرر أن يفعل شيئا لم يتوقعه أحد. عاد إلى المبنى الزجاجي الذي تلقى منه أول رفض رسمي. جلس في نفس قاعة الانتظار التي كان يجلس فيها مرتجف اليدين قبل سنوات، لكن هذه المرة كان في انتظاره المدير التنفيذي للشركة يبتسم بتواضع. قال له: لقد كنا مخطئين حين لم نرى إمكانياتك. ابتسم آدم وأجاب: أنتم لم تكونوا مخطئين، أنتم فقط ساعدتموني على إيجاد طريقي الحقيقي. ذلك اليوم خرج من المبنى تحت شمس مشرقة دون شعور بالمرارة أو الرغبة في الانتقام. كان يعرف أن الرحلة التي بدأها من غرفة صغيرة مع حاسوب قديم أوصلته إلى مكان لم يكن يحلم به حتى في أكثر لحظاته جرأة. وبعد 10 سنوات من أول رفض جلس على خشبة مسرح كبير أمام آلاف الشباب في مؤتمر عالمي لريادة الأعمال. حمل الحاسوب القديم الذي احتفظ به كتذكار ورفعه أمام الجمهور قائلا: كل شيء بدأ من هنا ومن كلمة لا. عمت القاعة لحظة صمت ثم تصفيق هائل. في تلك اللحظة أدرك آدم أن قصته لم تعد قصته وحده، لقد أصبحت وقودا لأحلام آلاف الشباب الذين سيرفضون الاستسلام كما فعل هو يوما. وفي نهاية اليوم عاد إلى غرفته القديمة كعادة في كل ذكرى. جلس على الأرض، لمس لوحة مفاتيح الحاسوب المتعطل وهمس بابتسامة: رحلتي لم تنتهي بعد، هذه فقط البداية. مرت سنة أخرى ولم تعد إنسايت إكس مجرد شركة تقنية ناشئة، لقد أصبحت لاعبا رئيسيا في السوق العالمي. المكاتب الزجاجية التي كانت يوما حلما أصبحت ملكه، والموظفون الذين بدأوا معه 5 أشخاص في شقة صغيرة أصبحوا مئات من أفضل العقول في العالم. لكن النجاح كما علمته الحياة لا يأتي بلا اختبارات جديدة. ففي أحد الأيام تلقى آدم اتصالا عاجلا من المدير المالي للشركة: آدم، هناك مشكلة كبيرة، تم اختراق نظامنا الرئيسي. شعر قلبه يتجمد للحظة. الملايين من بيانات العملاء، عقود بمليارات الدولارات، كلها على المحك. جلس في غرفة العمليات مع فريقه، أعينهم محمرة من الإرهاق، والعد التنازلي يظهر على الشاشة: إن لم نستعد النظام خلال 12 ساعة سنخسر كل شيء. في تلك الليلة عاد آدم إلى شعوره الأول، ذلك الإحساس بالوحدة عندما رفضته الشركات 50. لكنه هذه المرة لم يكن شابا تائها، كان قائدا لفريق يثق به. بعد 7 ساعات من العمل المتواصل انطلقت هتافات الفرح في غرفة العمليات. النظام عاد للعمل، البيانات آمنة. جلس آدم على الأرض يضحك بتعب شديد، ثم رفع رأسه نحو فريقه وقال: أنتم الأبطال الحقيقيون، هذه ليست شركتي وحدي، إنها شركتنا جميعا. وبعد أيام من الأزمة نشر بيانا عالميا أثار الإعجاب: النجاح ليس في تفادي الأزمات، بل في الوقوف من جديد بعد كل سقوط.
هذا الموقف جعله محبوبا أكثر لدى الجمهور والمستثمرين، ولم تمض أشهر حتى أعلنت شركته عن إطلاق مشروع جديد أحدث ثورة في السوق. فأصبح شعارهم يظهر في كل مكان، من الغرفة الصغيرة إلى العالم كله. وفي العام العاشر لانطلاقه تلقى آدم دعوة رسمية من الحكومة لتكريمه بجائزة رائد الابتكار الأول. وقف على المسرح وسط تصفيق الآلاف، وعيناه تتذكران كل ليلة من ليالي الفشل واليأس. ثم قال جملة بقيت محفورة في قلوب كل من سمعها: في يوم من الأيام رفضتني 50 شركة، ولو استسلمت يومها لما كنت هنا اليوم. ثم صمت لبرهة ونظر إلى الشباب في الصفوف الأمامية وقال: لا تدعوا كلمة لا توقفكم، أحيانا هي بداية كل نعم في حياتكم. في تلك الليلة عاد إلى شقته القديمة للمرة الأخيرة، جلس على الأرض كما كان يفعل شابا، وفتح دفتر ملاحظاته القديم حيث كتب حلمه لأول مرة. قرأ بصوت خافت: أريد أن أصنع شيئا يغير العالم. ابتسم ثم أغلق الدفتر وقال: أظن أنني بدأت فقط. مرت سنوات أخرى والعالم أصبح يعرف اسم آدم جيدا. لم يعد ذلك الشاب الذي رفضته 50 شركة، بل أصبح الرجل الذي غير قواعد اللعبة في السوق العالمي. شركته إنسايد إكس لم تعد شركة تقنية فحسب، بل أصبحت منصة عالمية تدير مئات الابتكارات في الصحة والتعليم والطاقة. كانت كل مدينة كبيرة تقريبا تعتمد على إحدى تقنياتها، حتى إن وسائل الإعلام بدأت تسميه الرجل الذي أعاد رسم المستقبل. لكن النجاح الكبير يأتي دائما مع تحديات أكبر. وفي أحدى الليالي تلقى آدم رسالة مشفرة على بريده الشخصي: أنت تقترب من الخط الأحمر، هناك من لا يريدك أن تكمل. في البداية ظنها مزحة من أحد المنافسين، لكن بعد أسبوع تعطلت فجأة جميع أنظمة شركته في آسيا وأوروبا في وقت واحد. الشاشات أضاءت برسالة واحدة: لقد حذرناك. جلس آدم في غرفة مظلمة بمقر الشركة الرئيسي بين أصوات الإنذارات ورسائل العملاء الغاضبة، وشعر للحظة أن كل شيء قد ينهار من جديد، كما لو أن الدائرة عادت إلى نقطة الصفر. لكنه تذكر شيئا واحدا: أنه في يوم من الأيام وقف وحيدا أمام 50 بابا مغلقا ونجح. فجمع كل قادة الشركة وقال لهم: إذا استسلمنا اليوم سنكون مجرد قصة عابرة، لكن إذا صمدنا سنكتب التاريخ مرة أخرى. بدأ الفريق يعمل بلا توقف لأيام متواصلة حتى تمكنوا أخيرا من تحديد مصدر الهجوم. مجموعة سرية من المنافسين كانت تحاول الاستيلاء على أسرار الشركة، لكن المفاجأة أن آدم لم يرد عليهم بالمثل، بل دعاهم إلى اجتماع علني بثه مباشرة للعالم كله. وقف أمام الكاميرات وقال: أنتم تستطيعون سرقة الأكواد، لكنكم لن تستطيعوا سرقة الفكرة. الفكرة هي الناس الذين يؤمنون بها، وهؤلاء هم قوتنا الحقيقية. كان لكلماته تأثير هائل، وانقلبت القصة في الإعلام إلى انتصار جديد لآدم وفريقه، حتى إن بعض منافسيه طلبوا الاندماج مع شركته بدلا من محاربته. وفي الذكرى العاشرة لتأسيس الشركة وقف آدم على منصة مؤتمر عالمي للتقنية، حوله آلاف الشباب من كل القارات، وقال جملته الأخيرة التي أصبحت أيقونة للأجيال الجديدة: كل باب يغلق في وجهك ليس النهاية، بل هو اختبار لمدى استعدادك لباب أكبر يفتح لاحقا. أنا كنت الشاب الذي لم يصدقه أحد، واليوم أحلم أن تكونوا أنتم من يغير العالم التالي. ثم أطفأ الأضواء على المسرح وترك خلفه شاشة عملاقة كتب عليها: القصة مستمرة مع كل من يجرؤ على المحاولة. بعد نجاحه في صد الهجوم الإلكتروني واندماج بعض منافسيه مع شركته، ظن العالم أن قصة آدم وصلت إلى ذروتها، لكن الحياة دائما تخبئ فصلا جديدا. في العام 11 لشركته وصل إلى مكتبه طرد صغير بلا عنوان واضح. فتحه بفضول فوجد بداخله قرصا صلبا ومعه ورقة كتب عليها: ما وصلت إليه ليس سوى البداية، إذا تجرأت على الخطوة التالية. جلس آدم أمام حاسوبه، أدخل القرص فظهرت أمامه خريطة تفاعلية للعالم مع نقاط مضيئة في أماكن بعيدة.
أدغال الأمازون، صحراء غوبي، أعماق المحيط الهادي، وصوت رقمي بدأ يردد: هذه أماكن لم يصل إليها أحد بعد، المستقبل هناك. أدرك آدم أن هناك دعوة مفتوحة لاستكشاف مناطق غير مأهولة وربطها بتقنيات شركته ليحولها إلى مراكز حضارية جديدة تقود الجيل التالي من البشرية. بدأ رحلة جديدة مع فريقه، ليست رحلة رقمية هذه المرة، بل رحلة حول العالم. في الأمازون أسسوا محطات للطاقة النظيفة، وفي الصحراء حولوا الرمال إلى مدينة ذكية تجريبية تعمل بالطاقة الشمسية. وفي أعماق المحيط أطلقوا أجهزة مراقبة بيئية تتنبأ بالكوارث قبل وقوعها. تحولت شركته من مجرد لاعب في السوق إلى مشروع عالمي لإنقاذ الكوكب. ووسط هذا النجاح أدرك آدم شيئاً مهماً، أنه لم يعد ذلك الشاب الذي يطارد وظيفة، لقد أصبح الرجل الذي يصنع وظائف وأحلاماً لآلاف غيره. وفي ليلة هادئة بعد سنوات من هذه الرحلة، جلس آدم في مقر الشركة المطلة على المحيط والهدوء يخيم حوله، ثم فتح حاسوبه ليكتب رسالة أخيرة لشباب العالم: كنت يوماً ما شاباً تائها يطرق الأبواب المغلقة بلا جدوى. اليوم أنا من يصنع الأبواب لغيري. قصتي لم تكن عن المال ولا الشهرة، بل عن الإيمان بأن المستحيل ليس حقيقياً. إذا كنت الآن في بداية طريقك وتظن أن العالم تجاهلك، تذكرني، لأنك قد تكون الشخص الذي يغير كل شيء بعد 10 سنوات. ثم أغلق الحاسوب ونظر إلى الأفق حيث الشمس تشرق على مدينة بناها حلمه. وعلى الشاشة خلفه ظهرت جملة أخيرة: القصة الحقيقية ليست عني، القصة الحقيقية ستكون عنك. بعد أن كتب آدم رسالته الأخيرة للعالم، اعتقد أن رحلته انتهت عند شروق شمس تلك المدينة الذكية التي بناها حلمه. لكن العالم لم يكن مستعداً ليتوقف عند هذا الحد. في إحدى الليالي، وبينما كان يسير على شاطئ المدينة التي أصبحت موطن أحلامه، وصلته رسالة مشفرة على ساعته الذكية لم يرسلها أحد من فريقه: لقد وصلت إلى ما بعد النجاح، هل أنت مستعد للمرحلة الأخيرة؟ توقف آدم ورفع نظره إلى السماء المليئة بالنجوم. تزامنت الرسالة مع ظهور ضوء أزرق غامض في الأفق البعيد فوق المحيط. تردد في داخله شعور لم يعرفه منذ أيام فقره الأولى: الفضول والخوف معا. استقل قاربا صغيرا وتوجه نحو مصدر الضوء. اقترب أكثر فأكثر حتى وجد منصة بحرية قديمة تبدو مهجورة، لكنها مضاءة بتقنيات حديثة تشبه أسلوب شركته. صعد إليها بحذر، وإذا بصوت آلي مألوف يصدح من مكبرات الصوت: آدم، لقد تجاوزت اختبار الأرض، حان وقت اختبار المستقبل. وفجأة ارتفعت المنصة ببطء من الماء لتكشف عن مركبة بحرية فضائية لم يرى مثلها من قبل، وعليها شعار شركته. استوعب حينها أن كل خطواته السابقة كانت جزءاً من خطة أكبر، وأنهن كمن كان يراقب مسيرته ويعده لشيء لم يتخيله. دخل إلى المركبة فظهر أمامه شريط ضوئي يقول: وجهتنا ليست الأرض، بل المكان الذي ستبدأ فيه قصة الإنسان التالية. تسارعت المركبة نحو السماء مخترقة الغيوم، وبينما الأرض تتقلص أسفل قدميه، شعر آدم أنه لم يعد مجرد رائد أعمال، بل رسول جيل جديد من البشر نحو عالم آخر. لم يعرف بعدها ماذا حدث لآدم تحديداً. كل ما بقي للعالم رسالة قصيرة وصلت بعد أيام إلى كل شاشة وكل هاتف على الأرض: أؤمن بكم، الآن دوركم لتصنعوا المستحيل. وفي تلك اللحظة أدرك ملايين الشباب حول العالم أن القصة التي بدأت بشاب رفضته 50 شركة لم تنتهي أبداً، بل تحولت إلى دعوة مفتوحة لكل شخص يؤمن بحلمه. وفي النهاية، إذا أعجبتك القصة لا تنسى ضع تعليقك والاشتراك بالقناة والإعجاب والشير كي يصلك كل قصة جديدة هنا.